محمد بن عبد الله ومن والاه، أما بعد، أحييكم تحية الإسلام الخالدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البداية أود أن أشكر تجمع 11/11 والأستاذ محمد الهادي أبو خالد على إقامة هذه الندوة. عهدنا على تجمع 11/11 عندما تطرطر الرؤوس في القضايا السياسية دائما يتصدر هذا التجمع لمثل هذه القضايا. احنا اليوم لو بنسأل أبو 80 سنة أبو 20 سنة، لو نسأل الرجل والمرأة عن المادة 108 و110 الكل حفظ من كثر ما نتكلم في هذه المادتين. الأمور واضحة يا أخوان، يعني مثل ما قال أخوي مطلق، البعض أراد الكيدية من الحكومة ومن النواب. فيصل المسلم أراد الكيدية لفيصل لنزع الحصانة، ولا يعلم أن اليوم فيصل وباكر شخص آخر. علي الراشد صرح تصريح مضحك في الجرائد اليوم، يقول تجمع إلا الدستور المفروض يسمونه تجمع إلا الحصانة. وأنا أقول علي الراشد وغير علي الراشد، شنو الدستور بدون حصانة؟ الدستور بدون حصانة معناه مجلس استشاري لا يستطيع النائب الحديث في أي أمر. ما تعرض له فيصل المسلم من تخاذل النواب يجب على الجميع أن يقف وقفة جادة. أنا ما أحب أكيل الثناء لفيصل، لأن فيصل الكل يعرف مثل الأمة وهو نائب حر، لكن تكالبت عليه القوى من الداخل ومن الخارج، من داخل المجلس ومن خارج المجلس، لإسقاط فيصل المسلم. لكن ما يعلمون أن فيصل المسلم ما سقط. فيصل المسلم زاد شعبية عند المجتمع الكويتي على اختلاف طوائفه. أنا بس أوجه 3 رسائل. إحنا كمواطنين في القضايا هذه ما عندنا السلطة ولا عندنا صلاحيات، يعني ممكن نشاطنا يقتصر على الندوات وبعض التصاريح في بعض المنتديات أو بعض الصحف. فالدور الكبير ما يقع علينا احنا أبو خالد وتجمع 11/11 مشكور أقام هذه الندوة، لكن يبقى تأثيرها موجود ولكن بنسبة قليلة. الدور علينا في جانب النواب المتخاذلين. احنا في الدائرة الخامسة تحديدا يجب أن نحاسب نوابنا. يعني احنا الآن ب2010 إذا ما حاسبناهم على موقفهم المتخاذل من النائب فيصل المسلم، متى نحاسبهم؟ لا متى وبعد 2 تجي الانتخابات ويجونا النواب اللي نعرفهم كلهم اللي تخاذلوا مع فيصل ونقول له يا هلا ومرحبا الساعة المباركة، ونطلع وراه ونقول ابن أخيك يبي معاملة كذا كذا. ترى احنا شركاء. إذا ما وصلنا لمرحلة النضج بعد 50 سنة من هذه الممارسة ونقول حق النائب شنو موقفك؟ وينك يوم فيصل المسلم؟ كل ابونا تمنى نكون أعضاء مجلس السمة قبل أمس. الكل تمنى أن يكون عضو مجلس السمة حتى يصوت ويحضر ويكمل النصاب. لكن أنا أتمنى أن احنا ما نتجمع في هذه الندوات ويكون حماسنا بس لحظتها وبعد فترة ننسى كأن لم يكن شيء. أنا أتمنى من جميع الناخبين محاسبة جميع النواب المتخاذلين مع فيصل المسلم. الأمر الآخر وهو مربط الفرس. إذا بنتكلم الكل، يعني في واحد من الأصدقاء له تعبير حلو على الوضع السياسي، يقول الدار ضاقت بأهلها. الكل يتدمر، راعي الحلال، الشباب، الصغير، الكبير، الكل يتدمر. ما بدنا شيء. جميعنا يمكن بس نحضر ندوات ونعبر عن آرائنا في الدواوين، لكن الدور الكبير اللي حنا لازم نقوم فيه بالضغط على النواب اللي يقولون نحن أقلية ولا يمكن أن نؤثر. النواب اللي يقولون المجلس في جيب ناصر محمد. أنا أوجه لهم رسالة من هذا المنبر، ليش ما تقدمون استقالاتكم؟ أنتم اليوم ما هو مطلوب منكم أي شيء. مطلوب من مطلق عبيسان تجمع 11/11 يسوي ندوات، لأن هذا حدود عمل. مطلوب من محمد الهاجري كذلك، لكن مو مطلوب من النواب يسوي ندوات. احنا نقوم بالندوات. المطلوب منك دور أكبر، وأنا أطالب
جميع اعضاء مجلس الامه لو كانوا 5 لا يتحججون بالعدد. اذا انت تقول هذا المجلس بصام ونحن اقليه، يا اخي لا تناشد صاحب السمو بحل المجلس، انت قوم بدورك وقدم استقالتك. خلي يقدر لك الشعب الكويتي انك في مجلس 2009 قدم فلان الفلاني استقالته احتجاجا وتعبير السياسي او رفض السياسي على بعض مواقف الحكومه. فانا اتمنى واشد على يد تكتل 11/11 على مو مطالبه الا الدستور، لا نريد الاستقالات. اي نائب، انا ما اقبل ولن احضر ولن اتكلم مع اي نائب يقول نحن مستائين وسوف اقيم ندوه على شنو؟ اذا ما كان الناس يبون موقف، اذا اردتم قدموا استقالاتكم 5 6 7 وضحوا رايكم. خلوا التاريخ مثل يذكر، مثل ما قال اخوي ان في ذكر التاريخ ان في رجال قدموا استقالاتهم الستينات، ذكر التاريخ ان في رجال قدموا استقالاتهم السبعينات. لا نتحجج وكأننا نقيم الحجه، نقول حق النواب احنا والله طرحنا ثقه في رئيس الحكومه، احنا استجوبنا الوزير الفلاني. لا، النتيجه محسومه ومعروفه وانت العضو تدرك هذا الشيء. فبالتالي مطالبنا اليوم كناخبين هي استقاله النواب حتى لو كانوا 5. انا ودي بس اعرج على الامر هذا لان موضوع الدستور و108 و110 واضحه وتكلموا فيها الاخوان، لكن ودي اتكلم عن موضوع اخر اللي اشار له ابو خالد. في البدايه ودي بس اقرا تصريح لكم للنائبه معصومه، عفوا مو معصومه، رولا دشتي. صرح النائب محمد هاني قبل شوي قال نطالب وزاره الداخليه بعدم التعسف ضد المتهمين في الاعتداء في حادثه المشاجره اللي صارت في ندوه السعدون، وهذا حق للنائب. رولا دشتي صرحت قالت نطالب وزاره الداخليه بعدم الرضوخ للضغوطات وخصوصا النيابيه منها والقيام بواجباتهم على اكمل وجه تجاه ما حصل من تعدي وحشي وهمجي على المواطن، حتى يعلم كل فرد ان الكويت وسياده القانون فوق الجميع واننا لسنا في شريعه القانون. شنو تدري رولا دشتي من التصريح؟ تقول قدوهم يعني تحرض وزاره الداخليه على ضربهم؟ محمد هايف وجه سؤال واضح ان لا نريد التعسف. رولا دشتي بتصريحها هذا كانها تريد تقول خلوا الداخليه يعذبون. وانا اناشد النواب ان المقبوض عليهم الان في مشاجره ندوه السعدون ان يتاكدون من خلال لجنه حقوق الانسان في مجلس الامه انهم لا يتعرضون الى اعتداءات من المباحث الجنائيه. نحن مع القانون ولا احد يزعل من القانون. ان كان هناك من اساء والمتهم بريء حتى تثبت ادانته. اذا رجال الداخليه قبضوا على المتهمين يحولونهم للنيابه. لا نريد ان يكون هناك تعسف في بعض الاجراءات ضد من قبض عليهم كمتهمين. احنا اليوم في دوله قانون، واذا البعض يقول لا نريد شريعه الغاب، انا اقول شريعه الغاب اذا تم الاعتداء على هؤلاء النواب، على هؤلاء المتهمين. لا تفلت الامور. اذا تم الاعتداء فعلا من بعض رجال الداخليه، انا استغرب نائبه تمثل الامه وتطالب الداخليه بالحاق اقصى العقوبات بحق متهمين لم تثبت ادانتهم، واطالب كذلك جميع النواب. حنا ما نقبل الاعتداء على اي مواطن، ولكن في الطرف الاخر لا نقبل توجيه اتهامات بدون ادله، ولا نقبل التعسف في الاجراءات ضد المتهمين. انا في الختام ودي اكد على نقطه اساسيه، وهذه رساله يعني البعض من القوى السياسيه، وانا اتمنى بهذا الصدد ودي اتمنى ان 11/11 ان ما يفكرون ان واحد منهم يخوض الانتخابات، لان احنا عندنا حساسيه. اي تكتل يخوض الانتخابات يتلون. كتله 11/11 اعتقد لعدم وجود احد منهم نائب فقاعد يمارسون دورهم وقاعد يعبرون عن وجهه نظر الشارع الكويتي. في وقت التكتلات السياسيه خذلت الشعب تحت بند وقف معي بالرياضه ووقف معي في استجواب كذا.
لكن تكتل 11/11 هو الآن اللي قاعد يتصدر القضايا الشعبية. ورسالة أخيرة أوجهها للسلطة وللحكومة وللتيارات وللكتل السياسية، إن لازم يفهمون أن في فئة من المجتمع الكويتي اللي قاعد الآن يستقصدون إهانة هذه الفئة، لازم يفهمون أن هذه الفئة تغيرت وفهمت العمل السياسي. الفئة اللي كانوا يعتقدون أنهم الله يطول عمره والشيوخ أبخص، لا، تغيرت. لكن تداركوا أن تلطفون علاقتكم مع هذه الفئة. في تجمع سعدون أشار نائب سابق إلى المطالبة بالحكومة الشعبية، وأنا شخصيا كان لي لقاء تلفزيون قبل فترة وقلت أنا ضد الحكومة الشعبية، لكن في ظل ما تمارسه السلطة ضد هذه الفئة من المجتمع الكويتي أنا أول شخص أعيد الحكومة الشعبية. فأنا أعتقد أن الناس تغيرت، الفئة هذه تغيرت، صارت مثقفة، قامت تعي السياسة، إلا السلطة ما تعي أن هذه الفئة تغيرت. أنا أتمنى أن الفئة هذه لا تكون ضد السلطة في يوم من الأيام في أي قضية سياسية. أنا ما ودي أطيل، لكن أختم بشكري لتجمع 11/11 على إقامة هذه الندوة، والشكر موصول للأخ محمد الهادي أبو خالد على إقامة هذه الندوة في ظل هروب الكثير عن إقامة مثل هذه الندوات. وفي الختام أسأل الله أن يحفظ الكويت وشعبها من كل مكروه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الآن الكلمة للناشط رئيس جمعية ناشطون ضد الفساد الأخ خالد الشيبة.